دونك من بعد ما عملنا الكرياسيون تاع اول كلاسور اكسل، باش نعملوا الكرياسيون تاع اول تابلو. والتابلو نتاعنا في الاكزامبل هذا فيه دو كولون، وهو عباره على بروجيكسيون تاع مبيعات بالنسبه للشركه على 12 شهر من جانفي لديسمبر. التابلو نتاعي فيه دو كولون، دونك باش نعمل لي دو كولون هذوما. ولازمنا نعرفوا كل ما نعملوا تابلو لازمنا نفرقوا ما بين لي زونتيت نتاع لي كولون نتاعي ولي دوني اللي موجودين في لي كولون. دونك التابلو نتاعي فيه دو زونتيت، باش نحطوا الشهر هوني وباش نحطوا لي شيفر نتاع المبيعات هوني، باش ندخلوا لي دوني في لي سيلول هذوما. نبداو مع بعضنا نحيو لي انديكاتور. اول حاجه باش نحدد لونتيت نتاعي الاولى اللي هي الشهر. دونك باش نكتب مانث هوني ونعمل لونطري. كيما قلت لكم كلافيي فيرتوال مش يبدا ديما موجود، باش هكا تنجموا تتابعوا معايا. دونك كتبنا مانث، وفي الكولون الثانيه باش نحطوا سيلز مبيعات ونعمل لونطري. دونك باش ندخل توا الاسامي نتاع الشهر نتاعي 12 شهر. اول شهر جانفي نجم نكتب كان 3 الحروف الاولانيين، وكيكا اكسل يعرف اللي هو اسم شهر جانفي. وهوني نجم ما نقعدش ندخل في الشهر مانيوالمون، وقلنا باش نستعملوا اون فيتشر في اكسل اللي هي الاوتوفيل. كي نسيليكسيوني الشهر و سيليكسيوني سيلول نتاعي ونجي تنشوفوا هوني فما امتي، خلينا نكبر باش هكا تشوفوا. دونك فما امتي كارو هوني هذا، كي نحط الكورسور عليها تولي عامله سيني بلس. كان نقعد نازل ونهبط، شوفوا السيل كيفاش باش يبدا يعرف اللي هي اون سيري نتاع 10. دونك باش يخليني نعبيهم اوتوماتيكمون نوصل حتى لديسمبر ونسيب، وهكاك السيل يخليني نعبي الشهر من غير ما نقعد نعمل فيهم مانيوالمون. وتوا نتعداو للكولون الثانيه وباش ندخلوا فيها لي شيفر نتاع المبيعات نتاعي. قلنا باش نعملوا بريفيزيون نتاع المبيعات، باش ناخذوا شهر دو باز. دونك باش نحطوا جانفي كوم ان موا دو باز، ومن بعد الشهر الاخرين باش يطلعوا افيك اون فورمول، باش يطلعوا بشويه بشويه سويفون ان بورسونتاج اللي باش نحدوها احنا. دونك جانفي هوني باش نحط 50,000 كوم فونت دو باز نتاع جانفي، وباش ننزل على لونطري. وهوني نحب فيفري يكون 50,000 بلس 5% من 5,000 نتاعي. دونك قلنا فيفري نحبو 50,000 بلس 5% من 50,000. دونك هوني باش نستعملوا الفورمول. وكان تحب اكسل يعرف اللي انت باش تدخل فورمول، اول حاجه لازم تعملها هي تنزل على السيني هذا هو ايجال، وهوني اكسل يخليك تدخل لي زارغومون تاعك ويقول لك اعطيني لي زارغومون نتاع لي فورمول نتاعي. دونك هوني باش نختار السيلول اللي فيها 50,000، دونك بي 2، وباش نستعمل السيني نتاع الملتيبليكاسيون فوا. وهوني باش نحط لانكريمونطاسيون، قلنا 5%، دونك باش نحط فوا 1,05 باش اكسل يضرب لي كل مره فوا 5%، ونعمل انتري. وهكا اكسل زادني 2500 على 50,000. دونك في جانفي قلنا نجمو نبيعو 50,000، في فيفري 52,500. وتوا نحب نعدي لا ميم لوجيك للشهر اللي قعدوا الكل. دونك باش نستعمل الاوتوفيل كيما قبيله، باش نعاود نجي لل سيلول نتاعي ونجي للبتي كارو هذا اللي نتولي عندي بلوس في الكورسور، ونشد من غادي ونهبط حتى اللي نوصل لاخر سيلول. وهكا اكسل عدالي لي فورمول نتاعي avec une incrémentation de 5% par rapport للشهر اللي قبل. دونك هوني فيفري يتزاد 5% par rapport لجانفي، مارس يتزاد 5% par rapport فيفري، افريل 5% par rapport à مارس، وهكاك حتى اللي نوصلوا لديسمبر. دونك توا باش نبدلوا الفورما نتاع لي شيفر هذوما كيما تراو فيهم، ماهمش مستويين، ماهمش محطوطين سو فورما نومبر. دونك كان تحبوا نثبتوا في الفورما، دونك نجيو تحت التاب هوم وتحت الجروب نمبر نلقاو اللي الفورما نتاع لي سيلول نتاعي هما تحت جينيرال، وانا نحب نردهم سو فورما نومبر.
سواء نمشي سيليكسيوني لي سيلول الكل، نجم نبدل ديريكتومون من الجروب من هوني وننزل على النومبر نشوفوهم يتبدلوا نومبر. نجم نانولي، سواء نجي للبتيت فلاش هذيا وننزل ويتحلي الفنتر متاع الفورماتينغ ونختار النومبر، وهوني نجم نستعمل السيباراتور متاع الميل ونحي لي ديسيمال وننزل على اوكي. نجم نانولي، سواء نستعمل قلنا كل مرة باش نشوفو نستعملو ان راكورسي، دونك هوني نجم نستعمل كنترول ومع 1 باش يتحلي لا ميم فينيتر، وهوني نجم نبدل مرة أخرى نحي لي ديسيمال ونحط سيباراتور متاع لي ميل وننزل على اوكي. دونك هذه أول مرة نعملو فيها ان تابلو سامبل ما فيهش بوكو دو كولون، وشفنا كيفاش ندخلو لي زونتيت ونستعملو الفيتشر تاع الاوتوفيل، وكيفاش زادا ندخلو دي دوني نيميريك. كيف كان تقعدوا تغزروا للفورمولا بار كي باش نحط على السيلول اللي عملنا فيهم لانكريمونتاسيون باش نشوفوا اللي فما اون فونكسيون اللي هي السيلول اللي قبل السيلول اللي انا فيها فوا 1.05 B3 هوني بالنسبة لمارس. دونك فيفري هو في البي 3، مارس B3 فوا 1.05، افريل B4 خاطر مارس في B4 فوا 1.05. هكاكا الاوتوفيل تعاوننا باش نعبيو لي دوني ونعديو لي فونكسيون ولي فورمول وحتى لي سيري بطريقة معناتها سريعة وما نقعدوش نعملوه في الخدمة مانويلمون. هذه أول مرة ندخلوا في الكاب براتيك. السيونس الجايه باش نشوفوا كيفاش نعملوا التابلو هذا سو فورما تابلو، تنحكيو على شنو هي الفورما تابلو وشنو هي لوتيليتي نتاعها، وباش نعملوا ان بتي غرافيك اللي يمثل لي دوني نتاع المبيعات هذيا، وهكاكا نبداو نستنسوا شويه التريتمون تاع لي دوني في اكسل. وتابعونا على ديرسيلو ومرحبا بكم وميرسي.